مرحبا. بهذا الفيديو راح بحكي عن أوميكرون عند الأطفال. حسب البيانات الحالية الأعمار تحت 14 سنة في عندنا 7 ل 10% مصابين بأوميكرون، لكن الإصابات معهم بتكون أكثر شدة بالمقارنة مع الموجات السابقة، ونفس الشيء بالنسبة لموضوع الوفيات. لكن نحن بنعرف بصورة عامة إنه أوميكرون بيكون عادة عند الأطفال أقل شدة، وأيضا نسبة الوفيات أضعف بكثير بالمقارنة مع البالغين. الآن الفئة العمرية تحت 5 سنوات عم نلاحظ في اختلاف بموضوع الأعراض، الشيء اللي ممكن يشاهد عند بعض الأطفال، ليس بالضرورة الكل اللي عم بيصاب بأوميكرون، إنه في بعض الأعراض اللي هي سعال الخناق. الآن سعال الخناق أو بنسميه كوفيد جروب بيتظاهر على أو سببه مثل ما بنعرف انه اوميكرون بيصيب الطرق التنفسيه العلويه بشكل اكبر من الرئتين، والطرق التنفسيه العلويه بالنسبه لهالفئه العمريه تحت 5 سنوات بتكون ضيقه، فلما بيصير في حاله التهابيه ممكن تضغط على او تسبب تضيق طبعا بالطرق التنفسيه، وممكن تضغط على الحبال الصوتيه، فبيظهر سعال على شكل نباح. هو ممكن يكون مخيف بالنسبه للاباء، لكن سعال الخناق بشكل عام ما موضوع خطير. ممكن الاصابه الفيروسيه مثل ما قلنا عادة بتتلاشى خلال 7 إلى 10 أيام. يعني سعال الخناق مثل ما بنعرف ما بيسببه فقط الكوفيد، في مجموعة من الفيروسات الأخرى ممكن تسبب هذا المرض مثل RSV، مثل البارا إنفلونزا. لكن الأعراض ممكن تكون السعال، ممكن يكون ألم بالحلق، ممكن يكون ارتفاع بالحرارة، فقدان بالشهية، ممكن عند بعض الأطفال تتطور بإصابة شديدة، مثل مثلا يصير عندهم تشفاف فبيحتاجوا الى المشفى، والمعالجه عاده بتضمن بعض الادويه مثل الكورتيكوستيرويدز. لكن عموما مثل ما ان هي معالجه ملطفه في البيت، معالجه فيروسيه بتعتمد على انه نستخدم هيوميديفاير او تبخيرات بالنسبه للطفل، وبتزول عادة خلال عدة أيام. الآن بشكل عام نحن طبعا حتى نفهم أنه لماذا الكوفيد عادة عند الأطفال بيكون أقل خطورة من البالغين. السبب أولا أنه الفيروس بيحتاج إلى مستقبل أو مثل ما قلنا مفتاح ليدخل للخلايا بنسميه ACE2، هذا بتكون عادة كميته أو نسبته عند الأطفال أقل. الشيء الثاني إلى أنه عندهم قسم من المناعة بنسميها المناعة الخلقية innate immunity، بتكون عادة عند الأطفال فعالة وسريعة، يعني مجرد دخول الفيروس للجسم فهذا القسم من الجهاز المناعي يتفاعل بشكل سريع وبيحرر مضاد فيروسي طبيعي اسمه انترفيرون. فعادة الانترفيرون بيكون كميته ومستواه أعلى عند الأطفال بالمقارنة مع البالغين، وهو مثل ما قلنا بيلعب دور مضاد فيروسي طبيعي. الشيء الثالث هو في الغدة الزعترية أو الثايموس جلاند، موجودة بهالمنطقة، عادة بتكون فعالة عند الأطفال، وهي بتنتج لي نوع من خلايا المناعية بنسميها خلايا تي أو الخلايا التائية، وهي فعالة بالحماية من الإصابة الشديدة بالفيروسات. وأيضا الأطفال عموما بيتعرضوا للفيروسات وخاصة الفيروسات الرشح أو الفيروسات التنفسية بصورة مستمرة، فهالخلايا التي اللي بتتفاعل من إصابات سابقة أيضا إلى القدرة على أنه تتعرف على الفيروس المسبب للكوفيد والتصدي له. إضافة إلى أنه الفئات العمرية الصغيرة عادة ما بيكون عندهم عوامل خطورة مثل البالغين. طبعا هي بشكل عام أو مختصر ليش بتكون عادة الإصابة عند الأطفال أقل خطورة من البالغين، لكن هذا لا يعني أنه نحن نتعمد على أنه الأطفال يصابوا بالكوفيد أو بصورة خاصة حاليا أوميكرون. يعني لازم ناخذ موضوع إجراءات الوقاية بعين الاعتبار. بعض الدول لجأت إلى فرض موضوع اللقاحات أو التوصيات بالنسبة للقاحات بحسب التوصيات البريطانية للأطفال اللي عندهم عوامل خطورة اللي هي تثبيط مناعي أو بيعيشوا مع أشخاص بالمنزل عندهم تثبيط مناعي. بعض الآراء العلمية بتروح إلى أنه ما في داعي للفئات العمرية الصغيرة أنه تأخذ اللقاحات، لأنه مثل ما قلنا أنه جهازنا المناعي بيكون أقوى نوعا ما بالمقارنة مع الكبار.